الإمامية. الشيء الشعير أو العنب أو الغيرة أو التفاح إذا تعتق مثلا 49 يوم أو 39 يوم، هذا ما واصل إلى التعتق العتق يعني السكر. إذا وصل 40 يوم دخل في خانة الحرام. يا أخي اشرب بيرة إسلامية ما واصل 40 يوم يعني معتقة مخزونة. إذا دخلنا أنا هسه هواي بس ما عليك. تجوز ما ضارب أستاذ. هواي لا. إذا ضربنا فوق 5 بطالة هاي البيرة لا مو 5 بطالة. أستاذ تسكر. لا. كم بطل؟ لا لا لا. لا أنا 13. لا، لا. بالنسبة لي 13. لا مع التحديد. لا يحق لأي مواطن أن تبيع الكابينة والدكان الموجود الضارب بين الحدائق أكثر من قوطيتين بيرة إسلامية. شلون؟ إيه، حلو. أحددك ربطك ربط. نعم. طيب هلي هذا واحد. اثنين، أخلي نادي تعارف. للشابات من المحافظة والشباب. نادي تعارف. نادي تعارف خاص للشباب نادي والشابات. تعارف. شابات وشباب يدخلون. خلط. نعم. لا هي مو خلط. لا، ما هي كثير. شلون مثلا؟ لا. مثلا اكو سمسير لهم مثلا شلون؟ لا لا مو سمسير، لا مو سمسير. مو سمسير. نادي شباب معزول، هنا شباب وهنا شابات. شابات. الشابات يسجلن قوائم بأسمائهن ونبذة عن حياتهن. احنا نريد حسب قانون الإمامية. نعم. نقدر نفعل الفقه الإسلامي الإمامي إلى فقه معتدل إيجابي. أنا هذا انطلق لك من قارئ الرسالة وقارئ القرآن ومعلم 33 عام، أقدر أحول الحرام إلى حلال. الله أكبر. الله أقدر. أكبر يا عراق. إجت الشابة طبت إلى نادي الشابات الوحدين، ذابات بيهن جادات حلوات، شعرهن وبدلاتهن ولابسات حصر ومصر، ما علي بيهن. قعدن عندهن دنبله، عندهن غيره. استاذ، مو باسل بخير. ما علينا، اسمع، لا، لا، والله إنه إحنا جاب، عايزين إنه نصير. جاب. قعدن عندهن ريشه، عندهن طوبه، عندهن سله، يكتبن قائمه. القائمه تدخل الى قاعه الشباب مو الشابات. شوف الذكاء العراقي. وروح ابوك هاي لا، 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 المكان. لا، صحيح، شوف. تدخل شوف انت هذا اسمع سيد. تدخل قائمة الشابات مع أرقام موبايلات. يتخابرون يابا أنت شنو اللي تردينه مواصفات الشاب أو الرجل أو الغيره أو الغيره أو الغيره؟ أقدم ليش نفسي شاب معلم، هذا موبايلي راتبه 600,000، أنا أحب بدل ما يكون عزاب مرة أحب أتزوج. أوكي. اسمعوني. وفرنا فرصة خارج المدينة والإطار والغشوة والشرجي والغربي والظوالم. وفرنا فرصة في منتجع، لكن الفرصة قمة الشرف كون. طبعا هذه تحط عليها مو ابو عمامة، ترى ابو عمامة مرات فيك من تحت. لا. تحط يوسف، تحط المثقفين اللي هم بدرجة آباء تربويين. أجيب كل معلم حال على التقاعد، أخليه يرقب هاي العملية التربوية اللي راح تحول المجتمع إلى مجتمع إيجابي بدل ما يكون سلبي. لأن أنت لا خليتها سفاح. القرآن شو يقول؟ يقول بسم الله الرحمن الرحيم محصنين غير مسافحين. تسألني عن محصنين شنو؟ الحصانة تأتي للمرأة المتزوجة وللشاب اللي بعدها ما متزوجة وللشاب شنو؟ بحيث ما حول إلى السفاح شنو؟ السفاح مثل الحيوانات، واحد يقفز الآخر راح يصير به هذا شو اسمه؟ إيدز. لأن إذا صار ويا هاي راح يجي غيره يفوت بهاي، راح هذا يفوت بهذا. لا، خليه. خلال شهر راح تلوث المرأة. أستاذ، مش مقصدك. هذا شنو هذا؟ بعدين لا، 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 لا. لا، خليها هسه. مجتبى، لا تقاطع. بعدين لا، أنا برجع للسيد. بحث هذا، وين بحث؟ راح تلوث المرأة من عديد من الشباب اللي يقذفون بها مياههم. المياه بها بكتيريا. بها واحد مريض. بها واحد عنده أملاح زايدة. بها واحد ما سابح شهرين وناج. هذا راح يدخل بكتيريا إلى المرأة. صار بها إيدز. اجيت أنت نظيف. نقد، إيه. وخوش وليد. هم اجى لي لا هذا. دام فيك رقعتها رقعت. لا، لا. إذا كيف أحصن هذا قول بهاي المداخلات؟ قول الجميل هذا. شلون عمي هاي المداخلات؟ تعال. اكبر معمم يقدر يدخل هيك مداخله يسوي مرتجع ويخليه حسب فقه الامامية. انا مقتدر اذا خولتني ادارة هذا المنتجع بحيث ما اسمح له. انا.